السلام عليكم، مرحبا بكم درس جديد من دروس البهجة اكاديمي. اذا درسنا اليوم هو pratique ديال الدرس اللي فات اللي هو les opérateurs، كنا شفناهم théorie، غنشوفوهم اليوم pratique. اذا اول حاجة غنبداو بهم هما les opérateurs d'assignation. غادي ناخدو واحد ال variable a، نزيدو شوية la taille، ناخدو واحد ال variable b، وغادي نديرو وناخدو واحد ال variable اخر هو S ولا R résultat. ممكن انكم تكتبوا هادشي هكذا، ممكن اذا تقلقتوا نديروهم بحال هكذا a b و S. مزيان، وغادي نجي لهنا وغادي ندير a مثلا égal، نديرو a كيساوي 10 و b غادي نديروه كيساوي لنا، نديرو يساوي لنا 5. مزيان، غادي نجيو هنا وغنديرو في المرة الاولى غنديرو ان R ال résultat كتساوي لنا a plus b. اذا عملية الجمع سهلة la somme، وندير s out باش نكتب la somme est، وندير هنايا plus R اللي هو فيه ال résultat. غادي نتيستي هنايا. Déjà انا عطيت الله يسمح ليا هنايا R باش نديرو résultat. اذا غادي ندير بحال ما هكذا la somme est 15. نعاودو نفس القضية، نعاودوها 3 المرات، 1 2 3. غير هاد المرة غنديرو ناقص قسمه ونديرو الضرب. نبدل هاد ال message اللي كاين هنايا، غادي نعاود نيكزيكيتي. شوفوا دابا خصو يعطيني كل عملية بوحدها. La somme هو 15، soustraction 5، division 2 و multiplication 50. باقي عندنا واحد القضية واللي هي ال modulo. ال modulo قلنا هو الباقي ديال القسمة. الا شدينا 10 وقسمناها على 5 غيعطيني ان الباقي ديالو هو 0. Alors منين نجي هنا ونكتب ندير بحال ما هكذا اخر عملية اللي هو ال modulo دي هنا le modulo. وغادي نجي هنا الرمز ديال ال modulo كيف كنعرفوا هو pourcentage. نعاود نيكزيكيتي، خصنا نلقاو modulo كيساوي لنا 0. اذا الباقي ديال القسمة ديال 5 على 10 هو 0. اذا كان هذا هو التمرين اللي خاص لينا، اولا كان هذا هو ال pratique اللي خاص لينا بالعمليات. العمليات الحسابيه راه سهلة، ما كاينش شي حاجة اللي غتجيكم غريبة. شكرا على التتبع ديالكم، نشوفكم في الفيديو اللي جاي ان شاء الله.